Okay, welcome back. جيناكم بال serveur تاعي جديد، درناه بحلة رمضان. بدلنا فيه تصاور وبعض الحوايج. اول حاجة bon بدلنا غير اللون، درنا غير رمضان. اصبروا، هاي الحلة. نروحوا لهنا، اذا عجبكم ردوا على هادي. هاهم كلش تاع رمضان. بدلنا تاني التصويرة تاع ال system تاع ال broadcast، نسينا الامر على بها ما قدرناش، بصح من بعد نبدلوه. كما كنت تشوفوا هادي راح نمد رتب، انا مديت déjà لزوج، هذا وواحد اخر، بس ما بقاو زوج. ادخلوا وردوا غير على هادي ومن بعد نخير، ولازمكم تتفاعلوا. هنايا الاخبار كما راكم عارفين، proof رد كي يدخل رد على هادي، و news كما راكم شفتوا، الشات هنايا، الشات العادية اكسب وين تدخل، و order هنا تاع الاوامر. اح بالخير عطاه 700، يمشي غير بالمعارف هذا ال bot. و Tumblr نحط فيها تصاور. يا انا مش حنوري لكم علاش، parce que تجيكم تاع دوك تجيكم علامة استفهام، شرحت فيها كلش، mais برك بدلت حوايج. جيتكم برك باش نقول لكم تاني درت room، مش room، role خاصة البوتات هذو، وهذو غير تاع ال galaxy تاعنا احنا spécial، الحوايج المهمة يعني درتها لكم. هذه ال notification يجيكم الاشعارات تاع movies، هذه نهبط فيها الافلام اللي هبطوا، مش شرط يعودوا جدد. Offers، ايوه هنايا هادو بدلناهم، نحينا اللي كاينين هنا كل. درك تدخل offers العروض كاين، تدخل هنايا هادو ثلاثة، ما تثق في حتى واحد، كنت تشوفوا فيها ثلاثة، هاد ثلاثة هادو هما انايا وبالخير وفارس، هذو هما احنا المدراء. ارواح لنا لنا احنا، ما تثق في حتى واحد، الوحيدين اللي تثق فيهم دوك نقول لك شكون. هنا المهم تاع هنا وين نبيعو، كاين حسابات origin اللي حاب يشري يجيني، واللي حاب يشري حسابات فيسبوك قديمة يجي لهنايا. امر خاص ماهوش غير هنايا. هنايا الواحد ب15، انت وزهرك اذا كان في حوايج ولا ها. Proof هنا زعما باش يثبتوا لك، مش حنا، باش يثبتوا لك البائعين بلي راهم ما يسرقوش، نحطو هنايا يعني بلي رانا بعنا. اذا كانت تصويره وماكش حاب تعرضها يعني باش ما يسرقوهاش لصاحبك غطيها، واذا كان حسابات غطي تاني. او يا وال roles هنا نبيعو ال roles اللي هما وش اسمهم، ابب نسيت اسمهم، جي اللي ال roles يعني يا نسيت اسمهم بالعربي، الرتب. Yes قريتها هنايا هلا بقى عرفتها. المهم اذا حاب تشتري VIP ب1 K، اذا حاب تشتري VIP plus ب1.5 1000 credit. اذا حاب تشتري تجيب رتبة YouTuber لازم تكون ف la chaîne تاعك فوق 250، ودير لنا اعلان، مش شرط اعلان فيديو وحده، عادي حتى تكون مثلا هبطت لعبة، مثلا هبطت لعبة وحطيت الاعلان في الفيديو نفسه، ولا في تحت الفيديو، ولا في مقدمة الفيديو، المهم دير اعلان. واذا عندك قل 250 ارواح لنا، لان حنايا ثلاثة، واذا قبلنا لك بصحتك. ايوا جينا درك الرتب تاع البيع، الرتب تاع البيع. Bon هذا الرتب تاع البيع، شوف اذا حاب تشري رتبة seller، شوفوا هادي تثقوا فيها الاخر، تسمى هذه الرتبة jamais راح يسرقوها، هذه الرتبة jamais راح يسرقوها، هذه الرتبة هادي jamais راح يسرقوكم بهذه الرتبة. دقيقة برك، هذه الرتبة jamais راح يسرقوكم بها. هادي تاني، هادي ممكن، هادي ممكن، مش عارف. سما اذا حاب تشري الرتبة هادي ب15,000 credit، واذا شريت تعطينا 15%، يعني مثلا بعت حاجة ب100 credit، 100,000 credit تعطينا 15,000. واذا ماكش عارف شحال، ماكش حتبيعها ب100,000، اضربها في 15 وقسمها على 100. وهذه ب25,000 credit تعطينا ضريبة 5%، هذه تشريها ب45 ما تعطيناش ضريبة. هذه تبيع 10 أغراض وتحطهم دليل في ال room، يعني هاد الرتبة بزاف يعني موثوقة فيها. Designs هنا وين نبيعو الصور، ايوا هنايا الرومات العادية تاع الغناء. وهذا تاع القران بمناسبة رمضان تاع القران، وكان من قبل mais normal. هنا ال private zone، Call of Duty، GTA، yeah. واللي الفوق هذا تاعنا احنا ما تقدروش تشوفوهم. برك خلصنا يعني الفيديو، نديركم غير على جيتكم على الخفيف بركة بالخفيف باش نوريكم الشيء الجديد والشيء القديم. و yeah، ان شاء الله عجبكم الفيديو، ما تنسوش ديروا j'aime و yeah، bye bye. The truth will set you free, but first it'll piss you off. Hey, bad bitches wanna be my babe.